بونجور تو الموند. اليوم حندير معاكم بيتزا اوطون. انا بالكم كي الكبير والصغير يحب البيتزا. هنا لا باتا بيتزا، دائما لا باتا بيتزا اللي نديرها معاكم سوفون. الوغ شوفوا انا نخدم او ميم طون نقول لكم لي زانغريديون. الوغ توجور باش نبداو كاس حليب. الكاس حليب يكون دافي، الكاس اللي يرفد 200 حتى 220 مليلتر. الوغ هنايا نديرو كاس تاع الحليب يكون دافي، نعمروه حتى الفوق، نحطو في لاكوف دو بيتران. تقدروا تعجنوا بيديكم، بيتزا ما طلبش بزاف العجينه. نزيد مغرفه كبيره تاع خميره الخبز، ما لازمش ديروها بومبيه. ونزيد مغرفه كبيره تاع سكر هكذا. هنا نحط ان بلون دوف. شوفوا هنا البلون دوف تقدروا ما تستعملوهش، هنا البلون دوف باش ما يخسرليش حنستعمل لو جون باش ندير لا دوغور في لا بيتزا تاعي. ونزيد 3 مغارف كبار تاع زيت زيتون. فوالا. ونبدا نحط الفارينه نحطو 3 كيسان. دائما الكيل هذه هي الكيله تاعي. الكاس الاول نعمرو حتى الفوق ونمسح، نزيد الكاس الثاني، نزيد الكاس الثالث، ونحط هنايا مغرفه تاع قهوه تاع الملح. هنا لا باتا بيتزا نخليها تتعجن واحد 10 دقائق. شوفوا لاباط كيفاش تكون. هنا تعجنت لي 5 دقائق، دوك نزيد لها 5 دقائق واحد اخرين باش تشوفوا بك لاباط كيفاش تكون. هاد لاباط ناجحه 100%. شوفوا باش نقول لكم لاباط كيفاش تجي. هذيك هي 3 كيسان فرينه. شوفوا ميم تكوني تعجني بيديك، ديري شويه الزيت في يديك واعجني فيها. لاباط ما لازمش تكون تتلاصق، شوفوا، وتجي طريه. شوفوا. الوغ هنا نزيد نكمل تتعجن، نزيد نخليها تتعجن 5 دقائق واحد اخرين ونولو لكم ان شاء الله. فوالا هنا جازو 10 دقائق ولا باتا بيتزا تاعي تتعجن. الوغ شوفوا لاباط تاعنا فوالا تجي اون بات طريه. شوفوا وما تتلاصقش في اليد. شوفوا هذه هي لا باتا بيتزا اللي تنجح لكم. دوك هكذا نغطيها ونخليها تخمر. ولفتوا معايا لا باتا بيتزا نخمرها 2 خطرات، نخليها تخمر ومن بعد نحبط لاباط تاعي نخرج لها كاع الهواء اللي فيها، ومن بعد نزيد نخليها تخمر اون دوزيام فوا. هنا كي تخمر لي لا دوزيام فوا نفاصونيو لا بيتزا تاعنا. فوالا هنا باش نوجدوا لاصوص طوماط تاعنا. هنا نديروا 3 حبات طوماطيش يكونوا بهذا الحجم. انا قطعتهم على 2 ونحيت الزريعه. كي تكون زريعه خضراء نحوها، وكي تكون هذيك لا بارتي تكون بيضه هنايا توجور نحيوها. قلنا 3 حبات طوماطيش. نحطو 2 سنينات ثوم، ونزيد نحط شوفوا هنايا الفلفل الحاره، بصح هذا ماشي حاره، درت هكذا ما كثرتش بزاف. ونزيد ندير فلفل الحلو، ولا كان عندكم فلفل الحلو الاحمر دو بريفيرونس ديروها، ديروا نص حبه. فوالا. ونزيد هنايا شوفوا سي فاكولتاتيف، اللي تحب دير الحار دير، اللي ما تحبش ما ديرش. وندير كاسه تاع الماء ما يكونش بزاف معمر، ونديروا الملح. نخليو لاصوص طوماط تاعنا طيب على النار تكون متوسطه. وبيان سور نزيد لها 2 وريقات رند وندير زعتره، ونخلي الطوماطيش تاعي تدبال. كي نشوفها دبالت ونقصت لي شويه من الصوص تتجمر شويه، نخلو اون تيت صوص خفيفه. هنا نحط لها شوفوا هنا واش وجدت زيتون خضر ايفيلي، ترفدو قسم غرفه تاع ماكله. هنا درتو في الماء باش تنحالو هذيك الملوحيه، نعصرو مليح ونرميها في لاصوص ونخليها حتى تبرد ومن بعد نميكسيها. هنا الزيتون الخضر يزيد يمد البنه في لاصوص. هنا شوفوا الطوماطيش طلقت الماء تاعها، دوك نخليها تتجمر شويه. شوفوا هنايا لاصوص تاعنا لاصوص بيتزا. شوفوا قعد شويه الماء
شوفوا هاد شويه تاع الماء نخلوه. انا نطفي عليها. انا طوماطيش تاعي طابت، الفلفل طاب. هنا نطفي عليها. هنا نحط لها قيس مغرفه تاع ماكله زيتون ايفيلي ونخليها تبرد لاصوص طوماط تاعي. وبيان سور شوفوا هنا واش نزيد لها. توجور ولفتوا معايا. ندير الزيت تاع الطون الويله، ندير قيس مغرفه تاع ماكله. بسم الله. فوالا ندير غير شويه. لاصوص طوماط تاعنا نبننوها. هذا كاع يزيد فيها البنه. الوغ دوك نخلي لاصوص طوماط تاعي حتى تبرد ونكملوا لا سويت. هنا باش نوريكم لا غارنيتور. شوفوا لا غارنيتور ترجع لكم. هنا عندي طون الويل نحيت له الزيت تاعو. عندي هنايا فروماج بورسيون قطعته هكذا بالطول. عندي زيتون ايفيلي بيان سور شلوه مليح في الماء باش يتنحى له هذيك الملوحيه. عندي هنايا البصل قطعته رونديل، قطعوه رقيق رونديل. عندي شويه معدنوس، عندي شيدار، وعندي هنايا الفلفل الحلو قطعته رونديل، وهنا فلفل الحار قطعته رونديل. شوفوا هذا الحار ماشي فريمون حار، على بها درت هكذا بزياده. سينو لا كان حار تقدروا ما ديروش، خاطرش في لاصوص ديالي درت الفلفل ديريسا، والفلفل ديريسا هذا حنميكسيه ما حاش نحيها ونميكسيها. فوالا هذه هي لاصوص طوماط ديالي. شوفوا تجي خاطره ما تجيش خفيفه. انا نحبش لاصوص طوماط تكون خفيفه. دوك هكذا نخليها على جنب لو طون اللي تخمل لي لاباط بيتزا. فوالا لاباط تاعي خملت زوج خطرات. هنا ندير شويه فرينه، نحي شويه. فوالا نخلي شويه هذه ندير بها لي سوفلي. هنا ندير شويه فرينه سور لو بلون دو طرافاي. شوفوا لاباط تجي خفيفه وتجي طريه. نحلو لاباط تاعنا 2 ملم حتى ل 3 ملم. ما نحلوهاش بزاف خشينه، ديروا في بالكم تخمر. نديروا فرينه باش تمشي لنا لاباط. هي لاباط ما تلصقش. شوفوا لاباط كيفاش تجي خفيفه. شوفوا كيفاش نحلها هكذا، نحلها 2 حتى ل 3 ملم. ما نحلوهاش بزاف خشينه. شوفوا تلعبوا بها كيما تحبوا لاباط هذه. نجيب البلاطو ديالي، ندير شويه الزيت، نديرش بزاف غير شويه برك. فوالا نرفد لاباط تاعي. هنا نسقمها في البلاطو، نسقمها. شوفوا هاد لا كونتيتي تاع لاباط اللي خدمتها معاكم تقدروا ديروا 2 بيتزا، ما يجوش هكذا كبار، يجوا شويه صغار على هذه. فوالا نسقموها باش تجي بيان مدوره. فوالا ما تحلوهاش بزاف خشينه، نتقبها شويه ماشي بزاف، نتقب غير شويه. هنا نبداو نحطو لا غارنيتور تاعنا. الو قبل ما نبدا نحط لا غارنيتور نديرها جون دوف هنا في لي كوتي. فوالا نحطو لاصوص طوماط تاعنا. شوفوا تجي خضره. هنا نبداو نحطو زيتون ايفيلي، نحطو هنايا البصل اللي قطعناه رونديل، نحط فروماج بورسيون اللي قطعته بالطول، نديرو شويه معدنوس ما نديروش بزاف، ونحط هنا الفلفل الخضر. قلت لكم هذا ماشي حاره. فوالا دوك هنا واش يقعد لنا؟ يقعد لي طون الويل، ويقعد لي الزيتون كحل، ويقعد لي شيدار.
الفوغ تاعي راني شعلته على 200 درجه مئويه. لازم الفوغ تاعكم يكون سخونه. عندي 15 مينوت ملي شعلت لو فوغ ديالي. دوك ندخل البلاطو تاعي حتى تاخذ تحميره من تحت البيتزا تاعي. ولاش تاخذت التحميره نجبد لو بلاطو تاعي، نحط الطون، نحط زيت ونكحل، ونغابي لها الفرomاج شيدار. الوغ شوفوا هذه لاباط اللي قعدت لي نقطعها على زوج، نديرو بها لي سوفلي. الوغ شوفوا نحل لاباط ديالي، نحلها اوفالا، ونحلها رقيقه، ما نحلوهاش خشينه. الوغ شوفوا هنا نحط شويه من الصوص، ما نكثرشها باش ما تخرجليش. ندير شويه اونيون، نحط الفرomاج، درت شويه بصله، وندير شويه الحار، وندير شويه معدنوس. فوالا شوفوا واش ندير. نجبد هادو لي كوتي، نرفدهم ونغلق. جبدوا مليح لاباط، غلقوها مليحه باش ما تنحلكمش في الفوغ. فوالا نغلقها مليح. كي تكون لاباط تلاصق تغلق فاسيلمون. انا لاباط تاعي راهي طريه هكذا. ونجيب البلاطو ندير له شويه فارينه، ما نكثرش. نقلبها الفتحه نديرها لتحت، ونحط لي سوفلي تاعي ونبلاطيهم شويه. فوالا ونجوز لها الجون دوف. فوالا انا لي سوفلي تاعكم ما تخلوهمش يخمروا، سينو يجيكم معجنين لداخل. ديريكتومون طيبوهم في الفوغ. انا ماكسيموم 10 دقائق 15 دقيقه، نتوما والفوغ تاعكم. فوالا شوفوا لا بيتزا تاعنا غير خدات التحميره. انا نطفي الفوغ من تحت ونشعل من الفوق. هنا نبداو نحط الطون، وهنا نحط الزيتون، ونغابيلو لو فرomاج. فوالا دوك ندخلها للفوغ. زيد تكمل تحمر من الفوقه واحد 2 دقائق ولا 3 دقائق، تو ديبون لو فوغ تاعكم. انا البيتزا تاعي شدت لي 7 دقائق، تحمرت بيان من التحت كي جبتها. الوغ دوك هكذا نزيد لها 3 دقائق. فوالا لا بيتزا تاعنا او طون هكذا راهي سخونه. دوك ما نمسهاش، نخليها حتى تولي شويه تياد باش نقطعها لكم. لو طون يطيبوا لي سوفليه. هنا ندير شويه زيت زيتون، تجي تشهي هاد البيتزا. ونديرو زيت زيتون من الفوق بيان سور اللي يحبها، رشه خفيفه. فوالا هنا قبل ما نقطع البيتزا تاعنا شوفوا هنا لي سوفلي. هنايا شوفوا هو زيت درت واحد اخرى باطا بيتزا خاطر هذه ما حاجه تكفينا. لا دوزيام بات درت لا ميم شوز، نحيت شويه من العجينه وخدمتهم دي سوفلي. هذه لا بات اللي خدمتها مع الاول. شوفوا هنا مازالهم سخونين. هنا شوفوا هنا كي يخرجوا من الفوغ يكونوا يابسين، كي تمسوهم تصيبوهم يابسين. هما غير يولوا شويه تياد يولوا طريين. كي ديروا لي سوفلي تاعكم تمتم طيبوهم، ما تخلوهمش يخمروا باش ما يجيكمش معجنين من داخل. الوغ شوفوا لا بات كيفاش تكون، شوفوا يجوا طريين. شوفوا نحل لكم الحبه وتشوفوها لداخل. بسم الله. شوفوا كيفاش يجوا يشهيو، ما يجوش. شوفوا ما يجوش معجنين لداخل ويجوا فارغين. شوفوا فوالا اون بات وحده ندير بها لي سوفلي وندير بها لا بيتزا. شوفوا كيفاش يجوا
يجوا بزاف خفاف. انا مازال شويه سخونه وهكذاك. شوفوا يجوا طريين ويجوا خفاف. انا نقول لكم ويجوا فارغين داخل، ما يجوش كاع معجنين. الوغ هنا ندوزو لا بيتزا تاعنا. نقطع لكم لا بيتزا وتشوفوها كيفاش تجي. بسم الله. شوفوا كيفاش تجي. ما تجيش عاليه بزاف، ما تجيش خشينه. شوفوا وتجي طريه. هاد لا بيتزا تجي طريه. شوفوا ولفتوا معايا هاد لاباط. نديرها سوفو معاكم. هاد لاباط بيتزا وتجي خفيفه. شوفوا ما تجيش بزاف عاليه. فوالا كي تحلوا لاباط تاعكم حلوها 2 حتى 3 ملم، ما تحلوش بزاف خشينه. فوالا لاباط تاعنا شوفوا تجي طريه وتشهي. شوفوا فوالا هذه هي لاباط بيتزا اللي درتها معكم مع لي سوفلي. تقدروا ديروا اون بات وحده، ديروا لي سوفلي وديروا لا بيتزا. وان شاء الله نشوف التعليقات تاعكم تحت لا فيديو. اي كوم توجور نقول لكم ولا تحبوا جديد ديروا جيم. يجيكم جديد. على بروشين.